وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله بأسمائه الحسنى أن يتقبل الصيام وأن يتقبل القيام وأن يعتق الرقاب وأن يصلح البنين وأن يصلح البنات. إن الله على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أحبابي الكرام، بالأمس استقبلناه واليوم قارب على المنعطف الأخير. بالأمس استقبلناه وقام أناس كثر نفضوا الغبار عن المصاحف من طول مكث، ثم بدأوا يقرؤون كتاب الله، لا يتأخرون عن صلاة، وإذا صلوا جلسوا في المساجد فترة يتلون كتاب الله. ذلك لأنهم وجدوا في قلوبهم رحمة، ووجدوا في قلوبهم عذوبة، وصفت أرواحهم وأنفسهم، فطهرهم هذا القرآن الكريم. وجاء الصيام مرادفا لهذا القرآن الكريم فنقى أعضاءهم. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن القرآن يقول: حرمته النوم في الليل فشفعني فيه فيشفع فيه. ويقول الصيام: حرمته الطعام والشراب والشهوات فشفعني فيه فيشفع. ما علمنا منهجان اثنان تشفعان إلا كتاب الله. ثم هذا الصيام الدورة التدريبية هذه في رمضان، أسأل الله يرزقكم ختامه ويرزقكم عتقه، إن الله على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. العقلاء يا عباد الله إذا وجدوا حلاوة شيء مسكوه ولا يتركونه أبدا. ولذلك تجد الإنسان يقضي في الوظيفة في العمل 30-40 سنة، فإذا سألت قال فيها خير وفيها حلاوة. كيف بالذي يقرأ القرآن في رمضان ثم وجد حلاوته وانعكست على نفسه وحسنت أخلاقه، حتى أنه إذا خرج مع الناس وسفه عليه السفيه قال: إني صائم. هذبك القرآن في أيام معدودات، وهذبك الصيام في أيام معدودات. ما المانع إذا انتهى شهر الصوم تكمل كتاب الله عز وجل معك حتى الممات، وتصوم ما استطعت فالصيام حاصل، وتقوم في بيتك من الليل فكأنك تصلي التراويح هي قيام الليل. عند ذلك يبقى معك هذا حتى الممات، فتصبح أخلاقك أخلاق الأنبياء. ترى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كانوا يعدون شيئا في الجاهلية، لكن لما أسلموا ودخلوا وقرأوا القرآن أصبحوا أعظم الرجال، نتحدث عنهم حتى تقوم الساعة، وأنتم كذلك. لكن مشكلتنا أننا نتعاهد أنفسنا شهرا واحدا، فإذا انتهى هذا الشهر عدنا إلى ما كنا عليه. لا، تعاهد عمرك نفسك العمر كله بأن تبقى ملاصقا ملازما لهذا القرآن. أحبابي، فيه آية واحدة مسعدة، والقرآن كله سعادة: إن هذا القرآن هذا يهدي للتي هي أقوم. أقوم، أحسن، أطيب، أفضل في كل شيء في حياتك. فإذا أردت التميز وأن ترى الأفضل والأحسن فعليك بكتاب الله، فإنه يهدي للتي هي أحسن. في بيتك يهديك التي هي أحسن، في الطريق، في العمل، في البيع، في التجارة، في الشراء، في كل كبيرة وصغيرة، والله يهديك التي هي أفضل إذا كان معك. ولذلك قارئ القرآن في الطريق يغضبون الناس، ومنهم سبابا شتاما، وهو المقصود في الغضب هذا يعني مخالفة بسيطة، لكنه يقفز في صدره مباشرة الآية تلو الآية. تجي يقول: والكاظمين عن الناس، ثم شو يقول: إن الله مع الصابرين، ثم يقول: إنما المؤمنون إخوة. كل هذه آيات من كتاب الله. ولذلك قارئ القرآن في منزله سعيد مع زوجته من أسعد الناس، لأنه محكم فيها كتاب الله. إن أحبها أمسكها، وإن أبغضها خرجها وسرحها بسراح جميل، ما يظلمها أبدا. أبناء حافظ القرآن وصاحب القرآن سعداء، ما يتمنون إلا هذا الأب، لأنه قرأ في كتاب الله. فبما رحمة من الله لنت لهم. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فتعلم من القرآن أن يكون طيب القلب مخموم، وإذا بالأبناء كلهم بجواره. أنا لا أعرف أحد يحب غضوبا عبوسا قمطريرا قط، إنما يألفون هذا الرحيم، يألفونه إلف. هذا رمضان هذبنا، والآن في المنعطف الأخير. المنعطف الأخير ليس ك20 الأول. ولذلك حتى هؤلاء الذين في المسابقات الدنيوية تجدهم ينطلقون، لكن إذا جاء المنعطف الأخير حان وقت الشد فاشتد زيم، يجلدون هذه الخيل جلدا حتى يصلون إلى المنافسة. لماذا؟ لأنه آخر منعطف. ولذلك يخبرنا صلى الله عليه وسلم عن هذا المنعطف الأخير حتى نستعد له.
لأن الإنسان في العشر الأول يقبل، لكن يتعراه شيء من الكسل وشيء من النوم وشيء من اللهو، فإذا جاءت العشر الأواخر لا. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ثم جاء الثالث: ومن قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. هذه ليلة القدر القادمة يغفر له ما تقدم من ذنبه، حتى تكثر هذه المنافسات. وتخبر أم المؤمنين عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان يصنع في العشر الأواخر كما يصنع في العشرين الأوائل، لا، يختلف تماما. كان العشرين الأوائل صلى الله عليه وسلم يخلط، يصوم ويقوم وينوم. لكن إذا جاءت العشر الأواخر المنعطف الأخير منعطف التنافس، تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: كان صلى الله عليه وسلم في العشر الأواخر يشد مئزره صلى الله عليه وسلم، يحيي ليلة ويوقظ أهله. يشد مئزره استعدادا صلى الله عليه وسلم للقيام وقوة. وقال بعض أهل التفاسير أهل العلم قالوا: لا، يعتزل النساء حتى لا يضعف صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك إذا خرج للناس وهو مشاد المئزر عرفوا أن هناك أمر. ثم يأتي بعد ذلك يحيي ليلة، يقوم صلى الله عليه وسلم فيحيي ليلة. وتقول أم المؤمنين عائشة: ما عرفت أن النبي صلى الله عليه وسلم قام ليلة كاملة، يرتاح قليل صلى الله عليه وسلم. لكن إذا جاءت هذه العشر الأواخر أحيا ليلة صلى الله عليه وسلم، وأنت تفعل كالنبي صلى الله عليه وسلم مع الإمام الموفق خلفه واقفا. من صلى مع إمامه حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، ليس كتب له مبنى التراويح، كتب له قيام ليلة كاملة. ولذلك يأتي العشر الأواخر تقف خلف إمامك حتى ينتهي، ثم يعود في منتصف الليل. في هذا الفاصل إن أردت أن تكمل منزلك موجود، سجادك موجودة، الله أكبر وأكمل، ثم تعود في منتصف الليل قد ارتحت شيئا يسيرا خلف إمامك، تبقى خلفه وهو يصلي يرتل بصوت جميل، ثم بعد ذلك يبدأ بالدعاء. فإن أردت أن تختم مع إمامك اختم، ما أردت باقي معك ساعة ساعتين تقول لا باقي وفيك نشاط فيك قوة، قم أكمل ركعة واحدة ثم ذهب إلى بيتك، ركعتان مثنى مثنى ثم أوتر. هذه العشر الأواخر فيها شدة. لماذا؟ لأنك ستبلغ مرحلة ليست بالسهلة. وكان صلى الله عليه وسلم في العشر الأواخر يوقظ أهله، يمر صلى الله عليه وسلم على كل من يحتمل القيام فيوقظه صلى الله عليه وسلم، يمر على علي بن أبي طالب: الصلاة الصلاة. وهكذا أصحاب رسول الله من بعد، عمر يمر على بيته كله: صلوا صلوا الصلاة وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. فيقوم من يحتمل القيام مع الإمام، يقوم، لا بد أن يقوم. أما يأتي الإنسان يصلي يترك أبناءه نائمين وهم يحتملون القيام، لا، هذا فرط. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل كل هذه، فيحيي ليلة، يشد مئزره صلى الله عليه وسلم ويوقظ أهله. في العشر هذه أفضل أيام الدنيا، لا يشك أحد في ذلك، وأفضل أيام العشر ليلة القدر. ولذلك في هذه العشر ليلة واحدة اسمها ليلة القدر. قال الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ثم قال: وما أدراك ما ليلة القدر. أنت لا تعرفها ولا تعرف قدرها ولا تعرف ما هي. ليلة القدر خير من 1000 شهر. للإنسان يتخيل أنه وقف ليلة وإذا بها خير له في أعماله من 83 سنة و3 أشهر، أكثر من عمر الإنسان المعمر. ولذلك يتنافسون. لماذا؟ لحصول هذه الليلة. هذه العشر فيها ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح، جبريل عليه السلام والملائكة، سلام هي من مس الشيطان من آثام حتى مطلع الفجر. لذلك أيها الكرام، هذه الليلة ورد فيها أشياء كثيرة وأحاديث كثيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: تحروها في الأوتار وتحروها في السبع الأواخر وتحروها. لكن لو أن إنسان وقف من أول يوم في العشر حتى آخر يوم أدركها أم لا، ما يحتاج أن يبقى الإنسان يعدها عدا، أو ينظر في السماوات، أو ينظر في ليلتها باردة أو شمسها ليس لها حرارة. لست تحتاج أن تقف فقط لا غير. 10 أيام متتالية تدركها. جاءت في 21، في 23، في 25، في أي يوم جاءت أنت واقف لله عز وجل، فلا يحرمك المولى عز وجل أجرها ولا ثوابها. في هذه العشر الأواخر
تعتق فيها رقاب كثر بقدار ما أعتق الله سبحانه وتعالى في أيام رمضان، وتقف تناجي الله تقول يا رب اعتق رقابنا ورقاب والدينا ومن نحب من المسلمين أجمعين. بل الإمام يدعو أنت تقول آمين، تتمنى من الله فرحا مسرورا أن يعتق رقبتك من النار، وأي شيء أعظم من أن يعتقك الله سبحانه وتعالى من نار جهنم. هذه تحدث بأمر الله عز وجل في العشر الأواخر، فيفرح المسلم فرحا شديدا بهذا القيام بين يدي الله ولا يكسل، لا يكسل أبدا. لو قلنا أنه في ليلة من الليالي كذا وكذا 10 ريال تنتج 100,000، يتنافسون الناس تنافسا ولا ينامون. ولذلك إذا قال الله سبحانه وتعالى ليلة القدر خير من 1000 شهر، ينبغي أن يتنافسون أن يقبلون، لأنها عتق رقاب من النار. في هذه العشر اعتكاف، يعتكفون كما اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما ترك الاعتكاف من نزل المدينة، حتى في آخر عمره آخر سنة اعتكف 20 يوما وكان يعتكف 10. والاعتكاف سنة، فيعتكف الإنسان في مسجد يعني ينقطع لله عز وجل، يخلو بربه سبحانه وتعالى في مسجد في زاويته، يبني له خيمة صغيرة كما فعل للنبي صلى الله عليه وسلم، فلا يخرج منها صلى الله عليه وسلم إلا لحاجة. ما يخرج طعامه يأتي وشرابه يأتي، يخرج صلى الله عليه وسلم ليقضي حاجته أو يتوضأ. وكان صلى الله عليه وسلم يخرج رأسه من كوة فتمشط شعره أم المؤمنين وتجدله صلى الله عليه وسلم، ويبقى صلى الله عليه وسلم يناجي ربه. واليوم أناس بدأت ترجع، هذه كانت سنة مهجورة وبدأت ترجع، لكن ينبغي للمعتكف أن يعتكف على أصل صحيح من الكتاب والسنة، حتى إذا جاء يعتكف جلس في معتكفه خرج من المعتكف بأجمل صورة وخرج مغفورا له. لكن الملاحظ أخطاء من المعتكفين كثر في محل الاعتكاف، فيجلس المعتكف هذا ومعه جهاز ويصور اعتكافه. أنا معتكف الآن في المسجد، أنا داخل الخيمة الآن، أنا أبدأ اعتكافي. هذا بينك وبين الله خفيئة، سر، خلوة بمولاك عز وجل، لما تخبر الناس كلهم بها؟ ما الحاجة إليها؟ أو تجده يقرأ قليل ويقوم قليل، لكن يقضي وقتا طويلا على هذا السنابات وعلى هذا الواتساب ويتكلم مع الناس. لا، إذا احتاج أن يتكلم مع أهله تكلم شيئا يسيرا وانتهى. دليله صفية أم المؤمنين دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم في معتكفه وجلست يتحدث معها صلى الله عليه وسلم قليلا، ثم لما قامت قام معها صلى الله عليه وسلم ليبلغها حجرتها. قال العلماء هنا إذا احتاج أن يتكلم مع أهله يطمئن عليهم يطمئنون عليه تكلم قليلا فقط، لكن يطوف العالم كله وفي معتكفه ينظر ماذا فعلوا ويخبر العالم، بل يتصل معتكف على معتكف، كيف معتكفكم؟ جيد أو ما هو جيد؟ العشاء عندكم زين أو ضعيف زي عندنا؟ كيف تسوي؟ لا هذا ليس لك، هذا ما هو من شأنك، أنت معتكف يعني خلوت مع الله عز وجل. اشغل وقتك كله تسبيحا تكبيرا تهليلا قياما صلاة قرآنا، هذا المعتكف الحقيقي الذي يريد أن يعتكف. أما يتعب ثم يخرج المعتكف إلى شيء، حتى أن المصلون في بعض الأوقات الذين يصلون في المسجد يتقربون إلى الله بالنوافل ينزعجون من المعتكف وهو يرفع صوته يتكلم مع هذا ويتكلم مع هذا ويتكلم مع هذا، فيصبح مزعج في معتكفه. لا، هذا ليس باعتكاف. الاعتكاف قبل أن تدخل فيه ابحث أصله واقرأ ما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم وما يجوز لك أن تفعل في معتكفك وما لا يصح لك أن تفعله. عند ذلك تكون أقمت السنة وما تخرج من معتكفك إلا قد غفر الله لك. أحباب الكرام، هذه العشر جائزات وفوائز لا تفوت إنسان أبدا، لا يكسل أبدا. فإذا كسل الإنسان وشعر اذهب إلى الماء البارد واغتسل حتى يذهب عنك هذا الكسل وتعال إلى المسجد. لا يغرك الشيطان، لأن كثير من الناس يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر التمسوها في كذا التمسوها، أنا بأجي يوم كذا وكذا. لا، ما يصلح كذا، لا بد أن تأتي تنافس منافسة كاملة ثم يحصل لك الخير كله. فإن كسل الإنسان وذهب عنه هذا الشهر فنقول لعل الله سبحانه وتعالى يرزقه شهرا قادما، وإن قضت حاجة الله سبحانه كتب له القضاء والذهاب فالله المستعان قد فرط وخسر. أسأل الله يغفر لكم في هذه الساعة أجمعين. أسأل الله يعتق رقابكم من النار والديكم والمسلمين أجمعين.
أسأل الله يتقبل صيامكم ويتقبل قيامكم ولا يرد دعوة دعوتموها أبدا. أسأل الله بأسماء الحسنى أن يمن عليكم برمضان سنوات عديدة، ويجعلكم من الصائمين، وإذا ختم رمضان جعلكم من الفائزين. أسأل الله أن يجعل هذا القرآن في قلبي وقلبكم مطبوعا طباعة، أخلاقا، عملا، علما، إن الله على كل شيء قدير. بارك الله فيكم، أصلحكم الله، وصلى الله على محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.